عسلامة الناس الكل. عاملة فيديو هذه على الصباح على خاطر un ami à moi اسمه اكسل يهبط، انا شكون نموت عليه ونبعثو برشا بوسي. Bref، صبحت الصباح واحد على سيجار وعلى خوين نتفرج فك اللي ما عندهم ما يعملوا، حسيلو حكاية banale على الاخر بكلمة موتوا بغيظكم وفتفتوا هكايا، يعطيك دي على لونك. نفتفتوا من شنو باش نفتفت؟ بجاه الرب، سواء انا سواء صحابي الكل من وحدك. كنت ساعة primo انا انت ممثله، انا jamais vue، jamais rencontrée، وعمري ما ريتها وعمري ما شفتها وما حسيتش حتى باش نشوف. موتوا بغيظكم هذا الكل على شنو؟ تصويره مع عادل امام و je sais pas quoi d'autre. Bon، انا حبيت نقول لك حاجة يا مدام يلي ممكن غيري يعرفك، ما انا ما عنديش ni وقت من الاخر، ni مخ، ni تكمبيس، ni حتى شيء. ممكن في قالب ضحكة تفدليك، فهمت، نغزر لك، اما هكا باش نوسع بالي وموتوا بغير وانا الملكه، اما لا زابوغو انت معناها ملكه نكتلها امها حسيلو، انت ما خليت لنا حتى بلاصه، معناها انت ملكه وانا جارية. بالله دقيقة واحدة خلينا نشوف روحي، معناها حسيت روحي انت ملكه بالرسمي وانا جاريه. ترى خلينا نشوف، ترى ترى، سبحان الله ما شاء الله، 5:05 علي. ترى هنشوفوا هكا ملكة وأنا جارية وأنت زبوغ، معناها هكا معناها والله محلية، من جمهورية ولينا مملكة، دولة ياسر زبورة. بس دقيقة واحدة خلينا نكمل نخرف أنا الخراف. كي انت ملكة يا مدام يلي مشيختنا الناس الكل في مخاخنا وعملت لنا حكاية واو، تنجمش بالله يا ملكه تحل لنا مشكلة من المشاكل نتاعنا؟ ها ولا مشكلتك الكل انت faux cils هذوما المركبين وال faux ongles وال faux الشفايف و faux تك تك و faux اي الحكاية هذيك واحد ما يلزمش بيا بدا انت faux نحن لا، ونحن يا ولا حالي ولا شعب. بالله انا هاربه من بلاد لبلاد.